كل ده عشاني؟ اخيرا انا وانتي في نفس المكان لوحدنا. وحشتيني. وحشتني بجد. اخبار التصوير ايه؟ معرفش بس متوترة ومخي مش بيبطل تفكير. هتبقي جامده، هتشوفي. هتسافر امتى؟ الصبح؟ بيروت. بيروت؟ ما تيجي معايا؟ مش هعرف، عندي بروفات كتير. انتي ممكن تعملي كده في بيروت. لا مش هينفع، انا الناس دي كلها ازاي؟ طب وانا كده هشوفك امتى؟ احنا تقريبا ما بنشوفش بعض خالص. ماشي بس لما تبقى انت اول تخلص طول المسرحية، صح؟ بس انا مش هخلص دلوقتي خالص. امال هتخلص امتى؟ كمان شهور؟ سنين؟ امال تفتكري كنت هعمل ايه؟ هي المسرحية مهمة قوي كده؟ وانتي ما كنتش متخيله انها مهمه؟ انا ما قلتش كده. انا هفضل في المسرحيه دي لحد ما التور تخلص. انت بتحب تمثيل المسرح؟ ما اعرفش. لا ما انت لو ناوي ترمي كل حاجة كنت عايزها في حياتك في الزبالة يبقى لازم تعرف. انت عاجبك تمثيلي في المسرحيه؟ اكيد عاجبني، بس انت اللي طول عمرك بتتكلم على قد ايه المسرح حاجة مبالغ فيها، ودلوقتي رايح تور معرفش كام سنة. انت عايزه ايه دلوقتي؟ عايزة اعرف لو انت مبسوط باللي انت بتعمله. انت بتعملي كده ليه؟ انا افتكرت انك انت اللي عايزه اني اعمل كده. دلوقتي بترجعي في كلامك. ثانية واحدة، عايزاك تعمل ايه؟ عايزاك تمثل مسرح؟ يبقى عندي شغل ثابت. اكيد، عشان تعرف تصرف على نفسك. عشان اصرف على نفسي واصرف عليكي. كنت عايزاني افضل كومبارس يعني؟ يبقى اسمي اشتغلت في فيلم وخلاص؟ لا كنت عايزاك تبقى بتجري ورا اللي انت عايزه بس اكتر من كده شوية. دي كانت مجرد تخاريف. احنا دلوقتي بنكبر. لو كان عندك مشاكل كنت قلتي من الاول. واللي انت عايزه؟ ده اللي انا عايزه. لا مش ده اللي انت عايزه، اللي انت عايزه حاجة تانية، دي حاجة مش بتاعتك. انا كنت عاجبك وانا فاشل مش كده؟ كان بيديلك احساس انك احسن مني. ايه اللي انت بتقوله ده اصلا؟